अमानत से भी रिश्ता तोड़ लिया। असलाफ से निस्बत हमको नहीं, इस तौर से हम बेनूर हुए। अब दीन रहा जब हम में नहीं, दुनिया में तो हम कमजोर हुए। मोमिनो, जब जुमे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के जिक्र की तरफ लपको और खरीदो फरोख्त तर्क कर दो, अगर समझो तो ये तुम्हारे हक में बेहतर है। खुतबा जुमुआ, दूसरा खुतबा जुमुआ का मा 28 शेर गज़ल। इतनी गफलत तू न कर इल्मी खुदा के वास्ते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अमतरा अक़तार अर्रहमह मिन सहाबिल मग़फ़िरह ونور قلوب أهل المعرفة بفيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وشرح صدور المؤمنين بنور أذكار لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو سلسبيل أنهار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الذين فازوا إلى أعلى الدرجات بكثرة أذكار لا إله إلا الله محمد رسول الله، خصوصا على أولهم أمير المؤمنين أبي بكر الصديق التقي أسبق بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى أعدلهم أمير المؤمنين عمر النقي بفيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى أحلمهم أمير المؤمنين عثمان الزكي جامع أسرار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى أعلمهم أمير المؤمنين علي الرضي قاطع الكفار بذي الفقار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين الذين محبتهما موجب النجاة من العذاب الأليم كاشفي أستار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء بأزهار لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعلى الستة الباقية من العشرة ببشارة المصطفى، وعلى المهاجرين والأنصار، وعلى كل من استقر بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله، شفيع في الحشر لا إله إلا الله محمد رسول الله، ونور على الصراط لا إله إلا الله محمد رسول الله، ونجاة من النيران لا إله إلا الله محمد رسول الله، ومكتوب على باب الجنان لا إله إلا الله محمد رسول الله، ومفتوح باب الرحمة على المؤمنين ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله،
أن أرواح المؤمنين والمؤمنات تنادي في كل يوم وليل يا رحمن لا نطلب أن تحشرنا ساعة حتى نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر لجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.